ماما انت ممكن تحكي لنا وانت حامل فينا كنت فرحانه ولا لا؟ كنت ايه يا ماما لما كنت حامل فينا عرفتي ان انت حامل في توأم؟ والله عادي. انا اساسا كنت حاسه ان انا حامل في توأم، من قبل ما الدكتور يقول لي ان انا حامل في توأم. وعما الدكتور قال لي طبعا فرحت جدا ان انا بطله، بس فرحت جدا ان انا حامل في توأم. وكان احساسي ان انا حامل في توأم اصلا من قبل ما اعرف. حتى باباكو كان عارف ان انا كنت دايما اقول له انا حامل في توأم، انا حامل في توأم. يقول لي انت حامل في توأم؟ هو انت هتقدري تشيلي حاجه واحده بس عما تشيلي اتنين؟ وانا كان دايما اقول له ان انا حاسه بس خلاص ان انا حامل في توأم. وعما رحت للدكتور واكد لي كده ضحكت وقلت له مش انا قلت لك؟ بس المشكله بقى في حاجه واحده بس. المشكله ان انا كنت حامل في بنوتين. هي مش كانت مشكله ليا، هي كانت مشكلة لمين بقى؟ لتيتا. تيتا مين؟ تيتا مامة بابا كانت دايما تقول تدعي لي دايما، تقول لي يا رب بطنك ما تشيل بنات خالص. وانا كنت حامل وعارفة ان انا توأم في بنوتين، فدي كانت مشكلة. شفت انتوا كنتوا صدمة ازاي؟ طب خلاص بقى. اصلا هي مش كانت عايزه شهر، تلاقيها اصلا مش كانت عايزه فرح. لا مش عايزه شهر. مش عايزه فرح. لا هي بس خلاص، هي اصلا مش كانت عايزاكم انتوا الاتنين، بس خلاص لو سمحت انت وهي بس خلاص. يا ماما عملت ايه ما عرفت؟ عملت ايه عم عرفت ان انا حامل في بنوتين؟ انا ما قلت لهاش طبعا، انا ده خبيت الخبر لعند ما قربت اولد. فقلت بقى ايه، اقول بقى ان انا حامل في بنوتين توأم علشان الصدمة. لانها هي طبعا يعني هم كعيلة هنا اغلبية الشعب المصري اصلا بيحب ان الاولاني يجي ولد، وغالبا بيحبوا الخلفة كلها تكون ولاد. احنا احسن من ولادي 100 مره. لو انتوا هتقولوا لي، ما هو بعد كده يا حبيبتي اول بقى ما ولدت انا كنت مخضوضه، طلعت قلت لباباكو ايه، الحقني مامتك بتقول كذا كذا. فراح قايل لي لا ما تخافيش ما تخافيش، انا يوم سبوع شهد وفرح انا هجيب دي جي كبير وهعمل سبوع كبير ليهم، وهخلي يوم سبوعهم ده ولا الف ليله وليله. فطمني شويه الحقيقه يعني. بس بقى يوم الولاده بتاعت حصل ايه؟ والله هو كان يوم صعب شوية، علشان انا طبعا ولدتكم بالليل خالص الساعه 12 بالليل، كان ميعاد مش ميعادي اصلا، لان كنتوا انتوا الاتنين اول حملي والحمد لله، كان ميعاد مش ميعاد الولاده بتاعي اصلا. ورحت طبعا للدكتور، والدكتور قال لي لا ده ولاده خلاص. وكانت ماما معايا وكان اخويا وكان جوزي طبعا، بس خلاص. وكانت الساعة 12 بالليل عما دورت بقى ولدتكم كده، كان الدكتور يقول حضروا عربية جاهزة عشان تودوهم على الحضانات على طول. حضروا كذا حضروا كذا لانهم ناقصين خالص. احنا كنا وزننا كام كيلو يعني؟ انت انت يا فرح انت طلعتي بعد 15 يوم ولا 19 يوم من الحضانة وزنك كيلو و900 جرام. وشاهد طبعا دي شوشو دي كانت مفقود فيها الامل خالص. نزلي ايدك يا بنت. شوشو طبعا كان مفقود فيها الامل خالص، كان ليه يعني يا ماما؟ هو انا كنت فرخه جعانه ولا عيانه عشان يبقى وزني كده؟ انتوا كنتي فرخه جعانه. شهدي بقى كانت شهدي كانت طبعا حوالي كيلو ونص. كيلو ونص طلعت لي من الحضانه كيلو ونص. وانا كنت على طول اروح اشوفكم وازوركم انا وبابا، نشوفكم في الحضانه. كانوا يطلعونا فرح، بس فرح يعني كانت شقيه شويه. كانت على طول كانت على طول مش ايه على طول. بس خلاص. ده. بس خلاص. كانت شقية شوية، كنت كل ما اطلعها عشان اشوفها تقعد تصوت وتصرخ وتعمل بلو جامد ودوشة وتكشف نفسيها، واحنا كنا في جو برد خالص. اما شوشو بقى ما شفتهاش الا ايه، قبل يوم ما خدتها شفتها. فرح كانت على طول تصوت وتصرخ. شهدي اول ما بصيت في وشها راحت مبتسمة. بس انتوا الاتنين طبعا حبايبي. بعد كده ما حبيتنا ولا مش حبيتنا؟ لا طبعا عدد بتحبكوا قوي، وعدد بتقول عليكوا امارات واحلى عرايس في العيله وانتوا الاتنين عسلات، وعدد بتحبكوا قوي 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 قوي. طب الحمد لله. طب يا ماما انت عملت لنا سبوع بعد ما طلعنا من الحضانات؟ طبعا عملت لكم احلى سبوع وصورته كمان، وكنا فرحانين يومها جدا. بس انا مش عملت لي كده.
وكنا فرحانين يومها جدا ان انتوا اتولدتوا وجيتوا البيت. وبس الحقيقة يعني انا كنت خايفة منكم قوي ليه؟ قوي قوي. كنتوا صغيرين كده، صغيرين خالص خالص خالص. وكمان كنت بخاف منكم. كانت حتى تيتا مامتي ربنا يكرمها يا رب كانت تقول لي ايه، انا مش هقلعهم، انا ماليش دعوه. طب يا ماما انت مش هتقلعيهم، طب انا اللي هقلعهم. ايوه ماليش دعوه. وقعدتوا. طب انت كنت بتجيبي لنا هدوم منين واحنا قد الفرخه كده؟ لا احنا كنا مجهزين هدوم كتير قوي، بس الحقيقه يعني كل الهدوم اللي احنا كنا مجهزينها كنتوا انتوا الاتنين تلبسوها مع بعض. الحاجه الواحده كانت تدخلكم انتوا الاتنين فيها. ودنتكم فتره طويله مفيش حد عايز يحميكوا بعد ما طلعتوا من الحضانات خالص خالص، ولا تيتا ولا اي حد ولا حد خالص راضي يقرب لكم. انا بقى اللي رحت في يوم خليت بابا جاب شامبو وجاب لي حاجات للحموم، ورحت خليتهم مفيش حد في البيت معايا خالص، وخليت واحده منكم نايمه ورحت محميه واحده، وبعدين رحت محميه التانية. بس كانت ايام كانت ايام حلوه خالص. وبعد ما حميتكم لكفتكم ونيمتكم، بعدين جه بابا بقول له ايه رايك في البنوتات، فراح قايل الله ده وشهم مورد. بعدين راح قايل لي ايه، هو انت عملت ايه، انت حميتيهم؟ فرحت ضحكه وقايله ايوه انا حميتهم. يومها اتصدموا وقال لو حصل لهم حاجه هعمل. قلت له لا والله ما يحصل لهم حاجه ان ليه يا شاء ماما؟ الله. هو كله كان مش عايز يحمينا، ده احنا كان عندنا فيروس. فيروس؟ لا يا حبيبتي كانوا بخافوا من حجمكم بس، عشان ما كانش لكم حجم اصلا. كنتوا صغنططون بس خلاص. سبحان من خلاكوا كبرتوا كده وبقيتوا مريشين كده وحلوين كده. بس انا نفسي كده تكونوا هاديين وحلوين وتحبوا بعض، مش كده؟ خلاص انتوا بتحبوا بعض ولا مش بتحبوا بعض؟ احنا بنحب بعض قوي. ربنا يهديكوا يا رب. ولا ايه يا فرح؟ حب اختك شهد، وشهد تحبي مين؟ تحبي ماما. ماما. بنحب بعض قوي. ربنا يهديكوا يا رب.